بونجور. اليوم حابة أحضر أنا وياكم كيف بنعمل اللبن بطريقة سهلة ومضمونة. بس أول شي ما تنسوا تشتركوا معي بالقناة. وهلأ خلينا نشوف طريقة التحضير. لحتى نروب الحليب بحاجة أول شي لنحضر الروبة. أنا هون حضرت تلت الكوب لبن، هي الروبة يعني اللبن السادة يلي ما دخلها نكهة فواكه. وبعدين حضرت الحليب. اول شي انا الطنجرة غسلتها بمي عادية وكبيت المي منها من دون ما نشفها، يعني بقدر شوف فيها نقط مي، هيدا مشان ما يلزق الحليب بالطنجرة ويحترق. رجعت حطيت حليب 2.5 لتر. هلا هيدا هو نوع الحليب يلي انا استعملته ليكيد يعني مش باودر. وكمان حضرت الملعقة اللي بدي استعملها، وحضرت الترمومتر يلي بدي اقفر فيه حرارة الحليب. وهلا بنروح على المطبخ لحتى نبلش. وهلا حطيت طنجرة الحليب على النار، بحطها 5 دقايق على نار قوية، وما بعطى الهم انه الحليب يلزق ويحترق، لان مثل ما قلت لكم انا الطنجرة مغسلتها بمي عادية، ومشان هيك الحليب ما بيلزق وبيحترق. هلا من بعد 5 دقايق بوطي حرارة النار لدرجة الوسط، وبحرك شوي الحليب لحتى يسخن كله الحليب بنفس السخونة يصير. مش عايزة ضلني حرك، كل ربع ساعة بحرك شوي وخلص. هلا مثل ما شايفين وجه الحليب بلش يعمل مثل نقط، مثل طبيت صغار، يعني هي معناتها انه قرب ليفور الحليب، وانا كل ربع ساعة عم بحرك الحليب. كتير مهم انه من فترة لاخر نحرك الحليب حتى ما يجمع قشوة على الوجه. وهلا هون عندي انا بلش الحليب بده يرتفع، لازم اطفي النار تحته احلى ما يفور من الطنجرة. هلا من بعد ما فار عندي الحليب لازم فرغه بالجار اللي بدي روب فيه، لانه الطنجرة بدي استعملها. هلا اذا مش عايزة الطنجرة بروب بنفس الطنجرة. وهلا من بعد ما فرغت الحليب بالوعي اللي بدي روب فيه، من وقت لاخر بحرك الحليب حتى يسقع كله سوا بنفس الوقت، يعني البروده تدخل الحليب كله. هلا من بعد نص ساعة انا رجعت لحتى شوف الحليب اذا سقع، اذا وصل درجة حرارته ل 113 فرنهايت. بحط الميزان، اكيد الميزان نضيف مغسلته، بحطه بالحليب وبحرك الحليب. انا هون بعده عندي حرارة الحليب ل 118 درجة. بعد بدي انطر لحتى ليوصل لل 113. وهلا برد عندي الحليب، صار بدرجة 115 فرنهايت. انا بدي انتبه انه الميزان حطه بنص الجاط، يعني بنص الحليب مش على الطرف، لانه احلى شيء ناخد الحرارة بس ينحط الميزان بنص الجاط. هلا شو بعمل؟ بشيل من الحليب وبحط فوق الروبة. انا الروبة نقلتها على وعي اكبر، بشيل من الحليب لحتى يرخي الروبة، يعني اللبن السادة. وبحركهم منيح وبتأكد انه الروبة عندي دابت. بس تصير بهالشكل هيدا برجع. هلا شو بعمل؟ بستفقد حرارة الحليب. قدي صارت درجة حرارة الحليب؟ صارت عندي 114. بعد درجة وحدة لتوصل لل 113
بسقط الروبة بالحليب. لا وصلت عند حرارة الحليب للدرجة المطلوبة 113 فahrenheit. بشيل الميزان وبحطه على جنب وبسقط هيدي الروبة موجودة عندي. هلا بحرك منيح الحليب لحتى الروبة تذوب بكل الحليب، اتأكد مظبوط. هلا بغطي الجاط وبحط فوق منه شقفة نظيفة وبغطيه بشرشف او بحرام لحتى يدفى الحليب ويروب بصير عندي لبن. هلا بتركه على الطاولة بمكان ما بشيله ما بزيحه من محله مشان بين 6 ساعات و10 ساعات حسب الطقس اللي نحن موجودين فيه. مثل هلا نحن بالشتاء لازم خليه 10 ساعات الحليب مغطى بالحرام. وهلا من بعد 10 ساعات رجعت لحتى يكشف عن اللبن واشعكم كيف طلعوا. بس لازم احط الجاط اللبن بالبراد. هلا ما لازم ادقره ابدا للبن، لازم احطه بالبراد مشان 10 ساعات او 12 ساعة. كل ما سقع اللبن وجمد كل ما صار اهين لحتى نستعمله. وهلا رجعت لكم من بعد ما كنت حاطه اللبن بالبراد 12 ساعة لحتى يسقع منيح لاشعكم اياه كيف جمد بالبراد. هيدي النتيجة، رح اشعكم قديش جامد هيدا اللبن. وانا بنصحكم انه تعملوا اللبن بالبيت لانه كتير سهل تحضيره واكتر صحي من اللبن اللي بالمحلات. وبتمنى يكون نال اعجابكم هالفيديو. ميرسي كتير.